يا جماهير شعبنا العربي السوري، يا أحرار العالم، نهنئكم بهذا اليوم المجيد، عيد الكرامة والشهداء، ذكرى أول قافلة في سبيل الحرية لترتسم ملامح البطولة والفداء في ملحمة تحرير الأرض والإنسان. هم الأبطال الثائرون وحاملو السلاح ضد الاستعمار والاحتلال الذين استبسلوا في ميادين العزة والكرامة، فارتوت الأرض من دمائهم الذكية، ماتوا أبطالا وكانت جماجمهم أساسا لاستقلال البلاد العربية لتحيا بلادنا حرة عزيزة. لقد انتفضت شعوبنا العربية المقاومة، فانطلقت الحركات القومية التحررية والخلايا الثورية المدنية والعسكرية التي لم تتهاون، فطاب لها الكفاح من أجل خلاص الأمة من الظلم والاستبداد وإرجاع الحقوق المغتصبة، فنالوا بجدارة واستحقاق وسام العزة والخلود. في 6 من أيار، إذ نستذكر شهدائنا الأبرار الذين سقطوا في ميادين القتال، فلن ننسى عام 1916 حيث تم تنفيذ أحكام الإعدام للزعماء الوطنيين الأحرار بأمر من جمال باشا السفاح، فشنق أبطالنا في أرجوحة الشرف، وكانوا 21 مناضلا، شنق منهم 7 في ساحة المرجي في دمشق التي باتت تعرف بساحة الشهداء، وشنق 14 مناضلا في ساحة البرج ساحة الحرية بيروت، ونذكر من بينهم الشيخ عبد الحميد الزهراوي من حمص، وهو رئيس المؤتمر العربي في باريس وعضو مجلس الأعيان. 3 مبعوثين ممثلي دمشق هم شفيق المؤيد العظم، وشكري العسلي، ورشدي الشمع. سليم الجزائري وهو ضابط عربي قدير وشجاع في الجيش التركي. سيف الدين الخطيب من حيفا وكان قاضيا كبيرا. الأمير عارف الشهابي من حاصبية وكان محاميا لامعا وشابا. أحمد طبارة من بيروت وكان صاحب جريدة وأحد المندوبين في المؤتمر العربي. علي عمر النشاشيبي من القدس. محمد الشنطي من يافا. الأمير عمر الجزائري من دمشق، حفيد الأمير عبد القادر الجزائري. جورج حداد من جبل لبنان. عبد الغني العريسي. أمين لطفي الحافظ من طرابلس. عبد الوهاب الإنجليزي. أيها الجولانيون القابضون على الجمر في زمن الردة والأسرلة، لقد استطاع أجدادنا أن يكونوا سدا منيعا أمام المستعمر الفرنسي في النصف الأول من القرن الماضي. فإقليم البلان شهد معاركا ضارية استشهد فيها 150 شهيدا، وهذا يساوي ثلث عدد الثوار. فألف تحية لشهدائنا الأبرار، والمجد والخلود لأرواح شهداء وقادة الثورة السورية الكبرى، وعلى رأسهم القائد العام سلطان باشا الأطرش. ومنذ بداية الاحتلال الإسرائيلي لجولاننا الحبيب، استمرت آلة البطش والتدمير للعدو الغاشم في محاولات قمع حركات المقاومة والتحرر، تلك المحاولات التي فشلت أمام طوفان شهدائنا في ساحات العزة والكرامة، وسطع نورهم ليكونوا عنوان التضحيات العظام. تحية إلى روح الشهيد عزات أبو جبل، تحية إلى روح الشهيد نزيه أبو زيد، تحية إلى روح الشهيدة غالية فرحات، تحية إلى روح الشهيد فايز محمود، تحية إلى روح الشهيد هايل أبو زيد. نرفع رؤوسنا عاليا لتطال السماء ونشمخ بكل عزة وكبرياء، وبصوت هادر نقول: على دربكم سائرون أيها الشهداء الأبرار. يا من طردتم المستعمر العثماني ومن بعده الفرنسي، نعاهدكم أن نضحي بالأرواح فنروي تراب الجولان بدمائنا الذكية في درب المقاومة والنضال حتى يتحقق النصر والتحرير، معلنين بذلك عمق انتمائنا التاريخي إلى أمتنا العربية السورية، رافضين كل المحاولات الإسرائيلية الواهمة لطمس هويتنا العربية السورية. وندين بشدة اعتقالات السلطات الإسرائيلية مؤخرا بحق أبناء شعبنا دفاعا عن الأرض والهوية. نحن أبناء الجولان السوري المحتل نعاهد أمتنا وشعبنا العظيم في سوريا أن نبقى أوفياء لدماء شهدائنا الأبرار،
تحية لكافة أسرانا البواسل في السجون الإسرائيلية، أولئك الشهداء الأحياء، ونقول الحرية لأسرى الحرية. تحية لحركات المقاومة الوطنية في مواجهة الاحتلال الإسرائيلي في فلسطين ولبنان والجولان. تحية للمقاومة العراقية الباسلة ضد الاحتلال الأمريكي. تحية لقواتنا وجيشنا الأغر أملنا في التحرير. تحية إلى وطننا الغالي سوريا شعبا وقيادة ممثلة بقائد الوطن رئيس الجمهورية سيادة الرئيس الدكتور بشار الأسد. الجولان العربي السوري 6 أيار 2005. كرامة نظفر بها على ضفاف الشهادة وفي خضمها تارة، أو في غياهب السجون تارة أخرى. شهداء 6 أيار أولئك الأبطال الأماجد الذين أقبلوا على أعواد المشانق أباتا وأنشدوا ما عظم من الشعر وقالوا: وجيزا ليس فيه فضول. ولاقوا وجه ربهم راضين مرضيين عما فعلته أيديهم البيض. ومن الجدير ذكره في هذا المقام إن شهداء 6 أيار كان جلهم من القادة، فشتان ما بين الأمس واليوم. لقد كثرت من العرب الضحايا ولم يهتزوا في الغمد حسام. وكما تعودنا دائما أن نختتم هذه الذكرى العطرة بمسك الختام نشيدنا العربي السوري. عليكم سلام. نبت أن تذل النفوس الكرام، عريض العروبة بيت حرم، وعرش الشموس كمن لا يضم، ربوع الشآب بروج العلا، تحاكي السماء بعالي السماء، وأرض زهت بالشموس الرضا، سماء لعمرك أو كالسماء، خفيف الأمان وخفض الفؤاد، على علم ضم شمل البلاد، ما فيه من كل عين سواد، ومن دم كل شهيد كتاب، نفوس أبات وماض مجيد، وروح الأضاحي رقيب عتيد، فمنا الوليد ومنا الرشيد، فلملا نسود ولملا نشيد. قواتي قال للمهنئين: أشهد بالله العظيم إنه الشيخ اسعد كان بباروته رمى طيارة، فهذا لازم ينذكر قبل اللي انذكر، واللي انذكروا الله يرحمهم ينذكروا. أما عندنا القائد هون قائد الثورة كلها كان شيخ اسعد كان، هذا لازم ينذكر بكل موقع. وشهادة رئيس الجمهورية شكري باقي القوات للشباب اللي راحوا يهنوا، قال لهم الشيخ اسعد كان بأم عيني أني شفته بالثورة رمى بباروته طيارة، فهذا لازم ينذكر بعد خطر.